والسدود منا بحاجة لها. رولان رياشة أستاذ وباحث بالجامعة الأمريكية بقسم الدراسات السياسية والإدارة العامة. مستحيل السد يعبي مياه بالأساس. المنطقة مشكلة جيولوجيا من صخور كلسية بتشرب مي، ونعمل سدود بلبنان وما عبت مي مثل سد بريسا وسد القيصماني. بزيادة عن هيك مياه بسرة مفترض تنمزج بمياه الليطانة وتنبعث على بيروت، ونعرف حالة مياه الليطانة شو وضعها. غير اماكن عملوا سدود وما عبت، مثل باسبانيا مثل بتركيا ما عبت مي من وراء الكارست اللي موجود. هلا اللي مبتكرينه بلبنان انه بنحقن بنعمل حقن بس نلاقي هالفراغات. طبعا هالشيء مكلف جدا. الموضوع بخوف اكثر لانه في البنك الدولي وراه. هيدا قرض مش هبه، يعني هيدا دين عام عم بيتراكم على 100 مليار اللي عنا اياهم حاليا. عم بكبدنا خساره خدمه عامه اللي هي خدمه المياه من خلال سياسات تقشف. في عنا كمان العديد من الامثله عالميا حيث البنك الدولي مول سدود فاشله. بحسب القانون اللبناني القرار 86-33 اللي بيلحظ الحاجه لتقييم اثر بيئي لاي منشاه كبيره، بيطلبها من الشركه المنفذه اللي هو تضارب مصالح. بالنسبه للمعايير الهندسيه عم نحكي عن منطقه زلزاليه، والجيولوجيه بينبهوا انه المنطقه ممكن تتعرض لزلزال من وراء هالمنشاه. مستحيل. عنا أكبر نموذج هو سد القرعون، واللي هو أكبر سد بينعمل بلبنان حاليا مع كل نظامه الكهرومائي، مع كمان يعني محطة نهر إبراهيم وأديشة بالكاد يأمنوا 1% خلال شهرين و3 من الاستهلاك اللبنانية بالكهرباء. طبعا هي السدود في وراها رساميل كتير كبيرة بيستفيد منها السياسية والطبقة الحاكمة بلبنان. السدود هي رمز من رموز السلطة، يعني مشاريع كبيرة، الميغالومانيا اللي انوجدت مثلا مع فرانكو، مع موسوليني، مع العديد من الدكتاتوريات حول العالم. عندنا بلبنان 10 يارا كل كيلومتر مربع لازم ينضبطوا. من 50 حوض جوفي عندنا حوض جوفي واحد محمي اللي هو حوض اللي عم تشفط فيه نسلة. عندنا 50% ترويع على الشبكة لازم يتظبطوا كأولوية. عندنا 90% شغور بموارد البشرية بإدارات المياه بالدولة لازم يتوظفوا. وعندنا مياه المبتذلة اللي ما عم تتكرر أو اللي عم تروح على البحر والأنهر وتلوث المياه الجوفية لازم تكون أولوية قبل السدود، والسدود منا بحاجة لها.